عليكم، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم vlog، غادي نساريكم معايا في الاماكن اللي مشيت ليها ديال مدينة اكادير. وما تنساوش الدعم ديالكم بال like، شجعوني. انا شحال هذه ما نزلت فيديوهات لان صراحة الانسان كيتعب بزاف، ولكن ما كاينش تشجيع. كنتمنى تشجعونا اكثر وتدعمونا باش نشاركوا معكم المزيد من الفيديوهات وفلوقات وكل اللي شنو حسن يعني اللي نشارك معكم. ودابا غادي نخليكم معايا، غادي نساليكم في مارينا د اكادير وشاطئ تغازوت وشاطئ تمراغت. مهم كنتمنى لكم فرجه ممتعة وما تنساوش الدعم ديالكم والتشجيع.